لايك ومشاركة لكي تعمل فائدة ولك الأجر والصدقة الجارية إن شاء الله. كيف أخلي سبحانه وتعالى أن يستجاب الدعاء لي؟ يعني كيف يعني أخلي رب العالمين ثانية واحدة أو نقول بدقيقة يستجاب الدعاء؟ أولا الصلاة بانتظام، الاستغفار بانتظام، التسبيح بانتظام. أول شنو الصلاة بانتظام؟ يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم يقول إن الصلاة كانت كتابا موقوتا. يعني الله خلى الصلاة كتاب موقوتة. أنت ليش تأخرها للثنتين ثلاثة لو هذول اللي يجمعوها كل الطائفة، يعني الطائفتين ما أريد أذكر اسم، يجمعها؟ وين ما ورد أصلا لا عن النبي لا عن الصحابة لا عن الأئمة أنه تجي تجمعها ويقول لي والله ها على مود يكون أجر أكثر. وين لقيت هذه الكلاوات يا عزيزي؟ على كل الثانية كثرة الاستغفار. الله سبحانه وتعالى يقول في كتابه الكريم قلت استغفروا ربكم يرسل السماء عليكم مدرارا. الله أكبر. شوف شلون اللسان كيف كان صديقا ولسانا جميلا رب العالمين عندما قال يرسل السماء عليكم مدرارا. يعني شنو انت ببالك يجيب لك اياه، بس شنو تستغفر بانتظام. يقول لو جعلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. يعني القرآن بفائدة مليار مرة بفائدة. تقرأ بانتظام قرآن. رابعا التسبيح والتهليل. التسبيح دائما ورا كل صلاة وقبل كل صلاة. يعني نقول سبحان الله الحمد لله والله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله أستغفر الله. والصلاة على النبي هم بها فائدة. ذني إذا طبقتهن ثق واعتقد بالله العظيم فوق 10 أيام أي دعاء تدعي يستجيب لك بإذن الله عز وجل. ولا تنسى الصلاة على النبي ولايك ومشاركة لكي تعمل فائدة ولكي يكون صدقة جارية لك بإذن الله. وتحياتي لكم.